ماشي تاع 100 مليون. انا مي اسمح لي بصح هاد الكماره ماشي تاع واحد يصرف 100 مليون. انا والله غير 100 مليون عقبت بها رمضان. يا الله يجيبها لك. عقبت بها رمضان انا وليدي، سقسي وليدي يقول لك. وهذيك 100 مليون كاع ما كلاكش قلبك وقلعت منها 200 الف وشريت بها عباية. اوه لا لا ما تكفيش. دعوة الشر. ما هيش حاجة والله ما هي حاجة. هذه l'Algérie سبيطار كبير، كل يوم يخرج مهبول. اخزري فيا. يا ودي شا نقول لك، اللي نقوله لك راه فيك. اخزري فيا. تبرادي قاعد تلاصق في دي العباية راها كحلة فوقك. اني نهضر معاك. 100 مليون دراهم. 100 مليون انا نصرف بها الى يوم الدين. والله ما هي دراهم 100 مليون. يا ودي كيف ما راهاش دراهم؟ انا نخدم عليها سمانه نجيبها برك. حياتي وانا نهمبر ونقري في المهابل ودعاوي الشر وما لحقتهاش. ايه انا نخرج على 4 تاع الصباح، 2 تاع الصباح. انا اختك قول لي شحال تخلص. او انا نصور. شا تصور؟ تخدم فوتوغراف؟ لا لا نبيع ونشري. انت سمسور. ايوه. قول لي هاك شا نقول لكم، الله يجيبها لكم يا السماسرة، غليتوا علينا كل شي في دي البلاد. والله غالب، هذه هي الخبزة تاعنا. انا كنت ساعفوني بزنسو في البني ادم راهم رخاص، بالك على ربي يغلو في السومه. لا لا بني ادم ما نخدمهمش. صح قول لي غير واحد الحاجة وما تخلعنيش. انا عموي تفضلي. بشحال عيط؟ 200 مليون وشوي. الله يشويك. ما هيش حاجة والله ما هي حاجة. انا تاني مخروطه قاعدة نسقسي في مخروط هنا. اخزري فيا. اواه انا نروح نشاور داري. استاذه معليش سلفيني 100 ولا 200 غدوه ولا غير غدا نرجعها لك. يلا يجيبها لك.